ارتكبت مئات المجازر والمذابح، أسقطت طائرات الأعداء وأغرقت سفنهم، ولم تسلم من نيرانها الدبابات. قنابلها خرقت الملاجئ والحصون وأسقطت أقوى الجيوش. من الحرب العالمية الثانية وما قبلها، مرورا بحرب فيتنام وفلسطين وأكتوبر والخليج الأولى والثانية، وفي مئات النزاعات المسلحة حول العالم، كانت مقاتلات ميغ حاضرة كحضور بنادق الكلاشنكوف. كسرت الأرقام القياسية في الأقوى والأسرع والأخطر والأكثر ارتفاعاً والأكثر رشاقة والأكثر حمولة للقنابل والصواريخ. وجودها في مطارات جيش ما يعتبر مصدر قوة وكفيل بجعل أي عدو يفكر مرتين وأكثر قبل مهاجمتها. نستعرض لك عزيزي المشاهد في هذا الفيديو قصة صنع مقاتلة ميغ بدءا من الأحدث وحتى الأقدم، والمفاجأة الأقوى تجدونها في نهاية الفيديو. آلة القتل ميغ. بدأت قصة صنع مقاتلات ميغ العظيمة منذ تأسيس المهندسين أرتم إيفانوفيتش ميكويان وميخائيل جوريفيتش لمكاتب شركة ميكويان جوريفيتش الهندسية في العام 1939، والذي صمم نحو 450 نموذجا لمقاتلات متعددة الأغراض والأشكال، و127 نموذجا تجريبيا تمت صناعته، ونجحوا في إنتاج نحو 62 ألف طائرة حربية من 64 طرازا مختلفا. بدأت بالطائرة ميغ 1 وصولا لميغ 35 بجانب أنواع أخرى سرية لم يتم الإعلان عنها. ميغ 35 فولكروم اف هي الأحدث في الخدمة من عائلة ميغ، مقاتلة متعددة المهام من الجيل الرابع والنصف، أقوى من طائرات الجيل الخامس الصينية والأمريكية والأوروبية، لكنها غير شبحية. دخلت الخدمة في العام 2005 ويبلغ طولها 17.3 متر وبعرض 12 مترا وارتفاع 4.37 متر، بتصميم هندسي يشبه إلى حد التطابق الطائرة سو 34. يبلغ وزنها 11 طنا وهي فارغة، و30 طنا عند أقصى حمولة، وتستطيع بفضل زوج محركات من كليموف RD 33 التحليق والمناورة بسرعة قصوى تصل إلى 2.2 ماخ وبارتفاع 19 ألف متر، ضمن نطاق عمليات متوسط نسبيا ولا يتجاوز 2200 كيلومتر. تأتي ميغ 35 بنسختين بمقعد أو مقعدين، ولا فوارق أخرى من حيث الأداء أو التسليح، حيث تحمل صواريخ R74 و R73 المضادة للطائرات بمدى خارج نطاق الرؤية يصل إلى 450 كيلومتر، وهي صواريخ دقيقة وذكية، وهي أخطر ما يمكن أن تواجهه أي طائرة أخرى. كما يمكنها حمل صواريخ متوسطة وقصيرة المدى مثل صواريخ كينجال الفرط صوتية وصواريخ كاليبر وقنابل جو سطح من كافة طرازات كاب وفاب. تمتلك ميغ 31 رادار المسح الإلكتروني السلبي من طراز إيرباس إي، الذي يتيح لها تتبع الحرارة وموجات الرادار والإشعاعات والاتصالات لطائرات الأعداء على مسافات تبدأ من 10 كيلومترات وحتى 400 كيلومتر. ونظام البحث والتتبع بالأشعة تحت الحمراء من طراز OLS 35 الذي يبحث عن الأهداف الأرضية والتحصينات ويرسم خرائط طبوغرافية ضمن نطاق 80 كيلومترا، والبحث عن الأهداف المائية العائمة ضمن نطاق 150 كيلومترا. كما تمتلك نظام الإجراءات المضادة الروسي ال175 MKBNM، وهو عقل الطائرة المدبر، ويعرف هذا النظام بأنه نظام فائق التطور وواحد من أقوى نظم الحرب الإلكترونية ونظم الحماية الذاتية لمقاتلات الجيل الرابع المعزز حالياً. وتعتمد الطائرة على منظومة الحرب الإلكترونية ال175 MKBNM، وهي من إنتاج شركة كينرت الروسية، وهي أحد منظومات الحماية الذاتية المدمجة بتقنيات الذكاء الاصطناعي، والتي توفر لقائد الطائرة بيانات الميدان بشكل أسرع وأكثر دقة وأبسط من كل الأجيال السابقة، وبالتالي قدرة الطيار على اتخاذ القرارات المناسبة وردات الفعل بشكل أسرع. ميغ 29 فولكروم M
مقاتلة تفوق جوي فوق العادة من الجيل الرابع، باستطاعتها تنفيذ مهمات الهجوم الأرضي والغارات الدقيقة بكل مرونة. تتفوق على نظيرتيها الأمريكيتين F-15 و F-16. دخلت الخدمة في العام 1983 وخلقت خلال تلك الحقبة تقدما بعيدا لصالح القوات الجوية السوفيتية. يبلغ طولها 17.3 متر وعرضها 11.4 متر وبارتفاع 4.3 متر، بتصميم هندسي أقرب إلى شكل دلتا منحها انسيابية عالية في المناورة على سرعات عالية. يبلغ وزنها 11 طنا وهي فارغة، و21 طنا عند أقصى حمولة، وبمحرك ذاته المستخدم في طائرة ميج 35 لكنه مزود بغرفة احتراق إضافية، ويسمح للطائرة التحليق بسرعة قصوى تصل إلى 2.3 ماخ وبارتفاع 18,000 متر ضمن نطاق عمليات يبلغ 700 كيلومتر دون استخدام خزانات وقود لاحقة. وتستطيع ميج 29 حمل 6 صواريخ جوجو من طرازات R-73 و R-74 المضادة للطائرات بمدى خارج نطاق الرؤية يصل إلى 450 كيلومتر، أو صواريخ R-60 متوسطة المدى. وللاشتباك الجوي قصير المدى، فقد تم تزويد المقاتلة البحرية بمدفع الرشاش من عيار 30 ملم من طراز GSH-30-1 مجهز ب 150 طلقة متفجرة يصل مداه إلى 8 كيلومترات ومزود بأنظمة التصويب التلقائي، كما بمقدورها حمل 3500 كيلوغرام من قنابل كاب وفاب من فئات 100 و250 و500. ليس هذا كل شيء، فقد زودت الطائرة أيضا بنظام عرض بيانات ورسم ومحطة تلفزيون ونظام مراقبة الطائرة ومرافق الاتصالات، وتعد لوحات التحكم متعددة الوظائف، فنظام العرض المثبت على الخوذة HMDS يعتبر مركز التحكم ويمنح التحديد الدقيق للهدف لجميع الأسلحة الموجودة على السطح بحركة رأس الطيار وعينيه. وتعتمد الطائرة على منظومة الحرب الإلكترونية ال157M KBM، وهي من إنتاج شركة كينرت الروسية، وتعتبر هذه المنظومة هي واحدة من أقوى أنظمة الحرب الإلكترونية والحماية الذاتية في جميع الطائرات الحربية حول العالم. ميج 31 فوكس هاوند، مقاتلة اعتراضية فوق صوتية صممت في العام 1981 خصيصا لمجابهة وتدمير طائرات المعسكر الغربي وحراسة الأجواء السوفيتية. كانت جديدة كليا وطفرة في عالم الطائرات، حيث استعمل التيتانيوم في تصنيعها بنسبة 16% والألومنيوم بنسبة 33% لتخفيض كتلة الهيكل. وتم زيادة سعة الوقود وصارت الطائرة قادرة على التحليق بسرعة تفوق سرعة الصوت حتى في الارتفاعات المنخفضة. يبلغ طول ميج 31 نحو 22.6 متر وبعرض 13.4 متر وبارتفاع 6.4 متر، بتصميم هندسي غير جذاب ولا يحمل دلائل على قوتها. يبلغ وزن المقاتلة الاعتراضية 21 طنا وهي فارغة، و46 طنا عند أقصى حمولة، وبفضل زوج من محركات سوليفيف D-30 استطاعت التسلق حتى ارتفاع 25,000 متر والتحليق بسرعة قصوى تصل إلى 3.2 ماخ، وهو رقم قياسي حققته كطائرة مقاتلة وحافظت عليه لعدة سنوات. واستطاعت أيضا القتال ضمن نطاق عمليات يبلغ 3000 كيلومتر بخزانات الوقود الرئيسية، وبنطاق 5400 كيلومتر باستخدام خزانات وقود خارجية. التسليح أشبه بأن يكون منظومة دفاع جوي طائرة، إذ تحوي ميج 31 على 8 نقاط تعليق مع أحكام لحمل مجموعات أخرى من الذخائر. وعادة ما تحمل في العمليات الاعتراضية 4 صواريخ من طراز R-60 و4 صواريخ من R-43 وصاروخين من طراز R-40 TD، وبوسعها حمل صواريخ KH-58 المضادة للرادار وصواريخ فرط صوتية KH-47 كنزال، إضافة لصواريخ وقنابل الهجوم الأرضي بحمولة تصل إلى 6000 كيلوغرام من الذخائر. أما المدفع الرشاش فهو من طراز GSH-23 ويستخدم ذخائر من عيار 23 ملم مع مخزن ذخائر يستوعب لنحو 1200 طلقة، ويمكن فقط لأقل من 10 طلقات إسقاط أي طائرة حتى لو كانت مدرعة. في
في حين تم تجهيز ميج 31 بإلكترونيات طيران لم يسبق لأي طائرة سوفيتية أن حصلت عليها، كأجهزة التتبع بالأشعة تحت الحمراء من طراز TK8 ورادار الصفيف الممسوح ضوئيا وإلكترونيا من طراز فازوترانزاسلان، والذي وفر لطاقم الطائرة المؤلف من فردين اكتشاف الأهداف المعادية من مسافات تزيد عن 300 كيلومتر. ميج 27 طائرة هجوم أرضي فتاكة لم يحالفها الحظ كشقيقاتها في الانتشار، ولم تلقى الكثير من طلبات الشراء على اعتبار أنها مجرد نسخة مطورة لمقاتلة ميج 23. دخلت ميج 27 في الخدمة في العام 1975، ومنذ ذلك الحين لوحظت إيجابيات هذه الطائرة من حيث أهداف القصف الاستراتيجي وتقديم الدعم الجوي القريب للوحدات العسكرية البرية، وصممت لتطير معظم الوقت على ارتفاعات منخفضة، لذا لم تكن هناك حاجة للتعقيدات مثل مداخل الهواء ومخارج العادم المتغيرة والمنحدرة مثل تلك الموجودة في سابقتها ميج 23، فاستبدلت بمداخل ثابتة وبسيطة مما خفف من وزن الطائرة ومتطلبات الصيانة، كما كان للطائرة معدات هبوط أكبر وأثقل وأكثر قدرة على الاحتمال، وذلك لتسهيل عملها من المطارات الرديئة. بلغ طول الطائرة 17 مترا وبعرض 14 متر وارتفاع 5 أمتار، ومزودة بمحرك من طراز تومانسك R29، وتستطيع التحليق بسرعة تصل إلى 1.1 ماخ على ارتفاع 8000 متر والقتال ضمن نطاق 2500 كيلومتر. بوسع ميج 27 حمل قنابل متعددة الاستخدام من طراز كاب وفاب من الفئات 1500 وما دون، إضافة لصواريخ الهجوم الأرضي الموجهة بصريا أو ليزريا من كافة المصانع السوفيتية. تتميز المقاتلة السوفيتية بتجهيزها بزوج من المدافع المختلفة، الأول من طراز GSH 23 يستخدم ذخائر من عيار 23 ملم مع مخزن ذخائر يستوعب لنحو 1200 طلقة، ويمكن فقط لأقل من 10 طلقات منه إعطاب أي عربة أو مدرعة عسكرية وتحييدها عن ميدان المعركة. أما المدفع الثاني فهو مدفع من طراز SPPU 6 ذي 5 فوهات دوارة، يستخدم ذخائر من عيار 30 ملم حارقة ومتشظية وخارقة، ومزود بمخزن ذخائر يستوعب نحو 650 طلقة يمكنها حرق فرقة عسكرية بأكملها. تحتوي حجرة الطائرة على وصلة بيانات ديجيتال من عيار TKS-2 ونظام ملاحة بالقصور الذاتي ونظام الملاحة GNSS المقترن عبر الأقمار الصناعية ومرافق الملاحة الراديوية، إضافة لأنظمة الحرب الإلكترونية ورادارات التشويش على الرادار ومحطات البث الأرضية. ميج 25 فوكس بات طائرة اعتراضية فائقة السرعة، شكلت خطرا وجوديا على كامل القارة الأوروبية لكونها قادرة على تنفيذ مهام التجسس والاستطلاع بسرعات فوق صوتية وعلى ارتفاعات أعلى من سقف صواريخ منظومة الدفاع الجوي. دخلت ميج 25 الخدمة في العام 1970 وبلغ طولها 19.75 مترا وبعرض 14 متر وبارتفاع 6.1 متر، وبلغ وزنها 20 طنا دون الحمولة و36 طن فاصلة 6 عند الحمولة الكلية شاملة الذخائر وخزانات الوقود. تمتلك ميج 25 زوجا من المحركات العملاقة من طراز تومانسكي R15 مزود بغرفة احتراق مساعدة بمقدوره توليد قوة دفع تصل إلى 110 كيلو نيوتن. تبلغ سرعة الطائرة دون استخدام الحارق اللاحق 2.8 ماخ بشكل مستمر، وتبلغ مع استخدام قوة الحارق اللاحق 3.2 لفترات متقطعة، ويمكنها التسلق بسرعة تبلغ 380 مترا في الثانية حتى ارتفاع 20,800 متر. أما نطاق التشغيل فيبلغ 1450 كيلومترا في حال استخدام الحارق اللاحق، وباستخدام طاقة المحركات فقط يمكنها العمل بنطاق 1700 كيلومتر، ومع استخدام خزانات الوقود الخارجية أصبحت قادرة على العمل بنطاق 2400 كيلومتر.
التسليح مرتبط بشكل وثيق مع مهمة الطائرة الاعتراضية التي تم تصنيعها بالأساس لغرض الاشتباك الجوي، حيث تحمل الطائرة صواريخ جوجو من طراز AA-6 أجرد الذي يتم توجيهه برادار مدمج وعدسات الرؤية بالأشعة تحت الحمراء، وبمدى يصل إلى 80 كيلومترا وبسرعة تبلغ 4.5 ماخ، بينما لم تكن صواريخ هذه الفئة لدى الولايات المتحدة أو أي دولة أوروبية أخرى يتجاوز مداها 45 كيلومترا. أساسا لم تكن أي طائرة في ذلك الوقت قادرة على الوصول إلى سرعة 2 ماخ، أي أنها كانت قناصة جوية لأحدث طائرات الأعداء. في العام 1976 هرب الطيار السوفيتي فيكتور إيفانوفيتش بطائرته الميغ 25 من روسيا إلى اليابان، مما أتاح الفرصة للولايات المتحدة باستكشاف الطائرة الأكثر تطورا والأكثر خطرا وتهديدا لطائراتها. وبالفعل فقد انفضحت التقنيات والأنظمة الخاصة بالرادار، مما أجبر السوفيات حينها على تطوير نظام رادار RP-25 سميراج الخاص بمقاتلات ميغ 25 ليصبح مداه 140 كيلومتر بزاوية مسح تبلغ 120 درجة. ميغ 21 فيشباد، طائرة اعتراضية سوفيتية أبصرت النور سنة 1952 بعد أعوام قليلة من الحرب العالمية الثانية، واحدة من أكثر الطائرات صناعة في التاريخ ب12,000 طائرة مصنعة، ومن أقدم المقاتلات التي لا تزال في خدمة عشرات الجيوش حول العالم. تميزت ميغ 21 بمرونة لا مثيل لها في المناورات الجوية، حتى وصفتها الصحافة الغربية بأنها الطائرة التي كسرت قوانين الفيزياء وقادرة على الانعطاف والانقضاض والصعود بزوايا حادة للغاية. لم تكن أي طائرة قادرة على تنفيذ تلك الحركات حتى بعد ظهور ميغ 21 بعقد من الزمن. خلال حقبة السبعينيات كانت ميغ 21 تحمل صواريخ جوجو من طرازات R-13 التي يتم توجيهها بواسطة الأشعة تحت الحمراء، التقنية الحديثة في ذلك العهد، وكان مجرد إغلاق طيار ميغ 21 على هدف بواسطة هذه الصواريخ كفيل لجعله من الماضي. بلغ طول المقاتلة السوفيتية 15.75 مترا وبعرض 7.15 متر وبارتفاع 4.2 متر، أما وزنها فارغة فيبلغ 5300 كيلوغرام ويبلغ أقصى وزن للإقلاع 9800 كيلوغرام. تعمل ميغ 21 بواسطة محرك نفاث واحد من نوع تومانسكي R-25 مزود بغرفة احتراق إضافية يعطي قوة دفع 70 كيلو نيوتن، وسمح هذا المحرك للطائرة بالتحليق لسرعة تصل إلى 2 ماخ أي ما يعادل 2260 كيلومترا في الساعة، والتسلق بسرعة 290 متر في الثانية إلى ارتفاع 19200 متر وبنطاق عمليات يصل إلى 1200 كيلومتر. مزودة برادار من طراز RB-21 سابفر القادر على مسح الأهداف بزاوية تصل إلى 65 درجة بمدى يبلغ 30 كيلومترا. الرادار والتسليح والأداء وفي كل شيء كانت تتفوق على منافستها الأمريكية F4 باستثناء عامل واحد، حيث لم يكن باستطاعة ميغ 21 البقاء في الجو لأكثر من 40 دقيقة. ميغ 17 فريسكو هي طائرة حربية نفاثة من تصميم مكتب ميكويان جيروفيتش في الاتحاد السوفيتي. دخلت الخدمة في العام 1952 وأنتجت بكميات كبيرة تفوق 10,000 طائرة، وصدرت إلى العديد من الدول حول العالم، وشاركت في العديد من الحروب والصراعات كحرب فيتنام والصراع العربي الإسرائيلي. يبلغ طول ميغ 17 نحو 11.3 متر وبعرض 9.6 متر وبارتفاع 3.8 متر، مزودة بمحرك من طراز PFU 47 يتيح لها التسلق حتى ارتفاع 16,600 متر والقتال بنطاق عمليات يصل إلى 700 كيلومتر وبسرعة قصوى تصل إلى 1000 كيلومتر في الساعة. التسليح الأساسي كان عبارة عن رشاش مزود من عيار 23 ملم يصل مداه إلى 8500 متر وبمعدل إطلاق يصل إلى 280 طلقة في الدقيقة الواحدة. بعض النسخ جاءت برشاش واحد من عيار 37 ملم يستخدم الذخائر المتشظية والخارقة ويلبي حاجة المعركة الجوية والبرية على حد سواء.
جميع طائرات ميج 17 لديها 6 نقاط تعليق تسمح بتحميل قنابل زينة الواحدة 160 كيلوغراما فقط. وتم تزويد النسخ الأخيرة التي خدمت لصالح سلاح الجو السوفيتي برادار إزمورت 5، والذي يعطي الأوامر لصواريخ كي 5 بتتبع الطائرة المعادية ضمن نطاق 15 كيلومترا. خرجت ميج 17 من الخدمة العسكرية في معظم الجيوش التي اقتنتها، والبالغ عددها 81 جيشا حول العالم، بينما لا تزال تستخدم كطائرة تدريب متقدم في أكثر من 33 جيشا، معظمها في الشرق الأوسط وآسيا وإفريقيا. ميج 15 فاغوت مقاتلة تفوق جوي دخلت الخدمة في العام 1948 واستمرت حتى العام 2007، وأنتج منها أكثر من 18,000 طائرة، فقط القليل منها يعمل في بعض البلدان كطائرة تدريب. يبلغ كل من طولها وعرضها 10 أمتار وارتفاعها 3.6 متر، وقادرة على التسلق حتى 15,100 متر والتحليق بسرعة قصوى تبلغ 1050 كيلومترا في الساعة، وبنطاق عمليات يبلغ 1100 كيلومتر. أما التسليح فيأتي إما رشاشين من نوع NR-23 يستخدم ذخائر من عيار 23 ملم ويتمركزان في الجزء الأسفل من جسم الطائرة، مع مخزن ذخائر يستوعب 180 طلقة، أو رشاش واحد من نوع نودلمان N37 من عيار 37 ملم مع مخزن ذخائر يحمل 80 طلقة. كما يمكن لميج 15 أن تحمل قنبلتين زينة كل واحدة 100 كيلوغرام، أو خزانات وقود خارجية، أو صواريخ غير موجهة. ميج 9 فارغو أول طائرة سوفيتية بمحرك نفاث، أنتجت في العام 1940، لكنها لم تدخل الخدمة إلا في العام 1946 وقد انتهت الحرب العالمية الثانية. يبلغ طولها 9 أمتار وبعرض 10 أمتار وبارتفاع 3.2 متر، ويبلغ وزنها وهي فارغة 3420 كيلوغراما و5500 كيلوغراما عند أقصى حمولة. تدفع بواسطة محرك من طراز كوليزوف RD-20 قادر على إيصال الطائرة إلى ارتفاع 13,000 متر والتحليق بسرعة 900 كيلومتر في الساعة، وبنطاق عمليات يبلغ 800 كيلومتر. تأتي ميج 9 بتسليح بسيط للغاية، وهو رشاش نودلمان من عيار 37 ملم، ويمكنها حمل قنبلة أو أكثر بوزن 100 كيلوغرام. طائرات ميج والحرب العالمية الثانية. الطائرات الثلاث ميج 7 وميج 3 وميج 1 هي طائرات تعمل بمحركات عنيفة توربينية، استخدمت خلال الحرب العالمية الثانية وأنتج منها نحو 12,500 طائرة. فقط ميج 7 كانت قادرة على القتال الليلي، وأساسا تم تطويرها لهذا الغرض. التسليح الأساسي في كل طائرة كان رشاشا من عيار 12.7 ملم أو 7.62، وكانت الطائرات الثلاث تدعم إضافة رشاشات من عيار 23 ملم أو 30 ملم، والقليل منها استخدمت عيارات 25 و37 ملم، مع إمكانية حمل قنبلة واحدة بوزن لا يتجاوز 120 كيلوغراما. مقاتلة الفضاء ميج 41. ستكون مقاتلة ميج 41 طائرة من الجيل السادس ذات مواصفات فريدة من نوعها، ولن تكون فوق صوتية فحسب بل وفرط صوتية، وقد تكون مسيرة غير مأهولة، كما يمكنها أداء مهام في الفضاء، ورغم أن أحدا لم يراها بعد فإنها ستكون جاهزة للتحليق في غضون أعوام. وتشير تسريبات إلى أن ميج 41 ستكون قادرة على القيام بمناورات في الطبقات الكثيفة للغلاف الجوي وفي الفضاء القريب على حد سواء، لكن القدرة على المناورة لا تعتبر أمرا بالغ الأهمية بالنسبة لمقاتلة الاعتراض المزودة بصواريخ فرط صوتية، والأهم بالنسبة لها هو الارتفاع الذي قد يبلغ 100 كيلومتر، أي حدود الفضاء، حيث من الممكن أن تسقط الصواريخ الباليستية والأقمار الصناعية في المدار. وإضافة إلى هندستها الشبحية والمعادن والمواد الغير عاكسة لموجات الرادار، فمن المرجح أن تحلق بسرعة تتجاوز 5.5 ماخ، مما يوفر لها سحابة بلازما تحجبها عن شاشات أخطر وأحدث الرادارات.
وبينما لا تزال كبرى الجيوش حول العالم تعمل على صناعة وتطوير طائرات الجيل الخامس وتلافي العيوب والأخطاء المصنعية فيها، نجد أن روسيا تحقق تقدما آخرا بفارق جيلين كاملين، مما يجعل كامل أوروبا تحت رحمة الكرملين. وفي نهاية الفيديو عزيزي المشاهد، برأيك هل تفوقت مقاتلات عائلة ميج الروسية على نظيرتها الأمريكية؟